okay، اليوم الفيديو عن تصميم غرفتي، بس عن في حيط رح ساويها بس للشامي، وحط فيها بس صور الشامي، وحط فيها كمان لمسة من ذوقي. بتشوفوا صورة التصميم وطريقة التطبيق بآخر الفيديو. هلا تعالوا نشوف الصور سوا. okay، شو بتتوقعوا في هذا الظرف؟ okay خليني افرجيكم، خليني افرجيكم. okay، هذا مين؟ عرفتوا مين؟ okay، شفتوا هيك اول صورة. خلينا نفتح الباقي. okay، هذا القمر مين؟ هي احلى صورة لعبود. هذا القمر مين؟ شوفوا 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 لي هالشخصية، شوفوا ما احلى. يلا هلا نفتح الصورة الثالثة. شوفوا لي شوفوا لي هالشخصية، شوفوا. هلا هدول الصور اللي قياساتهم وسط. وكمان حبيت اعمل تصميم غريب اللي هو تصميم بولارايد. شوفوا هيك ما احلاه، هيك يعني هيك تصميم غريب. كمان بتشوفوه وقت تساوي التصميم. اتوقع حيطلع حلو، بتوقع يا رب يطلع حلو. شوفوا هي الصورة، هي الصورة عندي عشق لإلها هي الصورة. لسه في لسه في كثير صور. هاي، واليوم صار وقت نزين الحيط اللي اتفقنا نعملها لعبود. يلا جاهزين سوا؟ فكرتي يعني بتوقع اذا حكيتها ما حتفهموا علي، فكملوا الفيديو للاخر مشان تفهموا شو فكرتي. بتوقع كمان ما حدا عملها قبلي، ما بعرف اذا بلشت توصلكم شوية تلميحات يعني من ورا الجيتار. okay، هي طريقة اللزاق تعلموها كثير ظريفة. اول شي نعمل هيك، نطلع المقص، قص اللزاق ويوقع اللزاق وهيك. ماشي، مشان يصير double face لانه ما عندي double face. هلا انا عملت بالكواليس لزاقة كبيرة ولزاقة صغيرة. خليني اجيب الصورة ولزقها. شوفوا هلا كيف بجيب الصورة وبحط اللزاقة هيك عليها، تمام هيك. okay، بجيب اللزاقة الصغيرة، هيك بحطها مثلا هون على الزوايا لانه الزوايا اهم شي يتثبتوا، تمام هيك. وبدي احطها لهين. ليكو طلعت محلاها؟ يا قبرني انا هالوش. تخيلوا اني رح اتصبح بعبود واتمسك فيه، لك نيالي نيالي. هلا عملت كمان هدول الصور اسمهم بولارايد، هيك بيجي شكلهم. تمام، خلينا نلزقهم، نحط هون اللزاق، تمام، ونركبهم هون لانه هن صغار شوي. تمام، ليكو طلعوا محلاهم، كثير حبيت. حياة المتر ونص، اي حياة 150 سنتي كثير صعبة. هلا بدي ركب 4 صور فوق هي الصورة. دايما بستعين بعمو السلم، بلا عمو السلم كانت حياتي عن جد دمار. يلا نركبهم. رح نوقع، رح نوقع، لابسين فستان وعم نشتغل يا ربي. بدكم هدلاك الفيديوهات لما بكون لابسة فيهم بيجامة. نفتح الزقة. بتعرفوا اني كنت لابسة كعب بس غيرته، قلت بلا ما هلا اطلع على السلم اقلب انا والكعب والسلم. قلبي الخوف وانا اللي مراهن عوجودك اوف يفداها وفل فيا قلبي انا ستيلو الغزل يقبرني رمشة بعدك حدا ما في حدا يفداها نورة عيني. اوف يلا. هلا خلصنا من السلم. هلا شوفوا بلش شوي مبين ملامح التصميم. لسه لسه يا رب يطلع مثل ما ببالي يا رب. حاولت قد ما اقدر ظبط القياسات يكونوا قد بعض، بس للاسف طلعت هاي الصورة اطول من هدول. عرفتوا كيف؟ هيك اطول من هدول بشوي، يعني شوي، معلش اعملوا لي skip. okay هلا يلا خلينا نركبهم. هاي اول صورة، اطول وحدة رح احطها هون. تمام. الثانية كثير قصيرة عليها، تمام. يلا الباقي نحط بعدين هي تكون هيك. يا الله يا الله، يا رب ما تنسى، يا رب ما تنسى، يا رب ما تنسى، يا رب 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 يا رب. تمام الحمد لله الحمد لله. هيك ثلاثة، الحمد لله ما شقت يا ربي، الحمد لله. وهي خليها الرابعة هون، ولا ما حلو اكتفي بثلاثة. عم فكر Yes، اكتفي بثلاثة. شفت الصورة اللي كانت ناوية تنشق؟ قررت احطها بدال الصورة اللي كانت اطول من الباقي. حسيت انه احلى الثلاثة يكونوا بنفس الطول. هلا دور هي الصورة الكبيرة، رح احطها هون، وفي عاملة صورة تانية كمان كبيرة، محتارة بقى احطها تحتها ولا بالجنب الثاني، وبالجنب الثاني عاملة كمان صور، فرح خلي هذا الموضوع لاخر شيء. عرفتوا كيف؟ يلا خلينا نركب اول وحدة. حركبها، شوفوا محلاه، ياي كثير حبيت والله، جد كثير حلو كثير حلو كثير حلو طلع. يعني التصميم طلع تقريبا مثل ما بدي تقريبا. بحس انه هون ناقص احط صورة كمان، مو مبين؟ ليك مبين هون بهذا الطرف، بدي احط صورة كمان. حاسة هي الصورة كتير طويلة عليهم، ف راح اقصها شوي شوي صغيرة من تحت شوي. Okay شوي، وبدنا نخليه بلا ايد للزلمة هيك. تقريبا صارت قد حجمهم تقريبا. شوفوا هلا لساتنا بالبداية، بس شوفوا كتير حبيت التصميم. لسه اكيد هون ما حاتركه فاضي، جايبة سيديات واشياء يعني. وهلا بدنا نبلش بهذا. معكم نحط هاي. يلا طيب طلعتكم هلا شوي لفوق مشان تشوفوا التفاصيل. Okay هاي، okay اول صورة اللي هي هاي، تمام. ثاني صورة اللي هي هون. هلا جبت له شوية ستيكرات على الصورة، تمام. بدي احط شوية ستيكرات، جبت له ستيكرات لعبود عن جد غريب عن جد. هلا بتشوفون هيك. يلا يا بطل، وهي هيك، تمام. لسه كمان هيك. Okay يلا هلا نركب هاي الصورة الثالثة الكبيرة، أكبر وحدة هاي، حنركبها هون هون. بحس yes مكان مناسب. طبعا لسه رح اضيف ستيكرات لسه عندي. تمام. شو رأيكم بالتصميم المبدئي؟ مبدئيا مبدئيا هلا جايبة حامل سماعة بعلقه بالحيط. تمام. هذا أكثر أداة ممكن تستعمليها مع الشامي. هيك حطها هون، وهي السماعة هيك. تمام. شعري خرب بس يعني it's okay. يلا نكمل نحط ستيكرات. نحط له هذا هون. تمام. نحط له، يا الله في كثير له صور حلوين. بتعرفوا شو أكثر صورة بحبها؟ بحب أكثر صورة من هدول الصور اللي حاططهم هي، هي طالع فيها عن جد، طالع فيها ما بعرف كيف تحكي، بس عن جد طالع فيها قمر قمر قمر، يعني خلص قمر مصور. هيك ححطهم هيك ستيكرات بزبط هيك. Okay يلا غرفتي وين ما بتلفوا بتدوروا بتلاقوا عبود. يلا هلا نكمل، حط هون شوية ستيكرات كمان. هاي صورة بتهون. هاي الصورة كان بشي حفلة كان لابس هاي البدلة، نسيت بس اي حفلة بالضبط، بس اكيد مو بحفلات دبي، يعني انا حاضرة عندهم، يعني اكيد مو بالحفلات اللي انا حاضرة عندهم. وهذا كمان هون، وهذا كمان هون. والله يا عبود ما عاد طلنا. معقولة نستعين بالسلم بس على sticker ضالة؟ للأسف. يلا ححاول مط حالي شوي. لا طلع معي. ما حبيته اللي فوق. ما هذا السي دي اللي كنت قاعدة عم بحكي لكم عنه بأول فيديو، في عندي لسه منه كتير قطع، بس ما حبيته بهذا. هذا المكان؟ وين بدي احطه؟ خليني افكر، فكر بوجهي. هيك كان التصميم بالنهاية. طبعا لسه ناوية اجيب ضوء واحطه ورا الجيتار، يعني لسه في اشياء كمان، بس يخلص كل التصميم تماما ححط صورته story.